جارتي. أنا وجارتي، أنا وجارتي وحكايتنا. في الصغر ضحكنا، لعبنا، فرحنا، طحنا، تعايرنا وبكينا، نوضنا نفضنا ونسينا. الرحلة حتمت علينا نتفارقوا في صغرنا، والمكتوب قدر يعاود يلاقينا في كبرنا. أنا بعد ما طالت المدة صح نسيتها، ومن أول نظرة عاود حبيتها. جربت، بحثت وسقسيت عليها، وجميع من سولته قال لي دناوي الحلال غير قدم لوالديها. الوقت ظلمني وما سمحليش نهضر معاها، كان محتم عليا غير من البعيد نشوف فيها، وزاد فرقني وبعدني عليها. لكن هاد المرة وصيت عليها، ووصيت يلحقوا لها اعجابي بها. وصلت لبرية وفرحت كي ردت عليا، فرحت كي بعثت لي صورتها هدية. زينها يا خوتي والله ما طغى عليا، انا ربيت الكبدة على روحها لاني حبيتها وتعلقت بيا. عاود رجعت لبلادي ورجعت لقيت البنية اللي فرحت ورضات بيا. فرحت كي قلت لها قريب نهضر عليك الوالدية، وفرحت كي قلت لها حاب نكون ليك وتكوني ليا، لكن نطلب منك تصبري شوية عليا. البنية صارت تقول انا كرهت التخبية، وحبيت يعرفوا كاملين حس شوية بيا. ما حابة نخسرك، ما حابة نخسر والديا. خديت قرار تحتمت عليا، وعولت نصارح يما اللي صدمتني برفضها ليا. ما عرفت واش نقول، ما عرفت واش ندير. يما ما رفضتهاش هي، يما رفضت اصل البنية. يلي تسمعوا في كلامي دبروا عليا كيف نرضي يما وما نخسرها هي. فهموني، ما نقدرش نخالف راي اللي كبرتني وشقات عليا. وانتو يلي راكو تقولوا كيف تنسى حبك وكيف تنسى البنية، نقول لكم هي والله غير بالساهل سمحت فيا، سمحت ونسات وما صبرت عليا، وما خلاتنيش، وما خلات لي الوقت نقنع والديا، وقالت لي انساني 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 وبعد عليا. ما سيات حتى تحلها معايا. كي خلصت الحكاية وتفارقنا، تفكرت صلاة الاستخارة اللي صليتها قبل ما نصارح والديا، ورضيت اللي ربي سبحانه ما كتبها ليش هي. يا خويا الهدار جاي يقول لك اللي ما عرف قدرك وبعد عليك دار فيك مزية، وكلامه ليك في شي بيات يهديهولك هدية.